نزلتنا على المجلس الإسلامي الشيعي الأعلى. تاريخ لبنان أنا بقوله، ما بعرف إذا معلوماتي غلط، إنه أبناء طائفة يوقفوا بوجه الصرح الديني تاعولن ويقولوا الفساد جوا العمامات بقلب منطقة مثل الضاحية. هيدي لحالة خرق كتير كبير قدرنا أنه نعمله وقدرنا أنه ننجح فيه. الفساد جوا أنا صرت فتش على محامي يتجرأ يمسك قضيتي لأنه الخصم ذو شأن. الأحوال الشخصية عند الطائفة الشيعية منا منظمة بقانون، وإنما القانون اللبناني بيحيل للمدارس الفقهية للطائفة، وهذا الشيء أعطى القضاة الشرعيين استنسابية كتير كبيرة بإدارة شؤون الطائفة. مجرد ما تغير سن الحضانة نحن ما قلنا أنه لغينا الفساد، بس بنفس الوقت بنكون نحن حطينا حد للرينج اللي بيقدروا القضاة فيه إنه يمارسوا فسادهم. صرنا 7 سنين عم نطالب، صرنا 7 سنين واقفين هون وهن عم ببلشونا. ما بعرف قد ايه لازم نصرخ لتسمعوا وجع الأمهات. فجأة لقيت حالي بهيك موقف، معي ولدين صغار مصدومين، فقدوا كل شيء، كانوا ببيتهم، عندهم روتينهم، عندهم حياتهم، عندهم ألعابهم، مدرستهم إلى آخره، وإذ بيرفع هو دعوة الحضانة. فطبعاً بسحر ساحر أخذوا الدعوة، تعينت جلسة واحدة، بعد 12 يوم بيطلع الحكم. القاضي بشير مرتضى اخترع خبرية ذو شأنية، إنه البي ذو شأنية ومنصب ومرموق فهو أحق وأجدر بالحضانة. ما قال والله يا عمي هات لنشوفها شو القصة، شو الخلفية، شو وضع الأولاد. ما سأل عن وضع الأولاد. إنه القاضي الشرعي بالقانون واجبه الأول قبل ما يقول به، يعني إنه الاستماع للطرفين. لا أنت كيف بدك تقيم موضوع إذا أنت ما عندك المعطيات كلها أو تسمع من طرف واحد؟ الحكم كان إنه تسليم الأطفال خلال 5 أيام والبي مش موجود. عادة بالمحاكم الجعفرية على مدى سنين وسنين وبآلاف القضايا بيعتمدوا التقويم الميلادي. بقضية عبير اعتمد التقويم الهجري لينقصوا عمر البنت كرمال تكون عمرها 7 سنين، بينما هي 7 سنين إلا شهرين ليقدر انه يقولوا صار عمرها 7 سنين خلي البي ياخدها. وصلوا لمرحلة انه عم بيزوروا كرمال يقدروا انه يطلعوا حكم مناسب لأهواء الرجل. 5 أيام معك انذار بدك تسلمي الأولاد بالقوة، بدك تسلميهم أو بيطلبوا هيك بيقول القرار، يعني مؤازرة القوى الأمنية أو بالحبس. بطلع أنا بآخر شيء عم خالف القانون وأنا اللي لازم انحبس لأنه أنا عم بحمي أولادي. هيدا طبعا مخالف للنظام العام، لأنه مش بس مخالف لمصلحة الطفل، هو ضرر مباشر على الطفل، ضرر نفسي كتير كبير. وهون فينا نشوف يعني في الشهادات كتير كبيرة المحكمة الأوروبية مثلا اعتبرت أنه البنت اللي شافت توقيف بيا قدامها تم تعريضها لعنف معنوي، فكيف إذا كان هي عم يتم انتزاعها بالقوة؟ كلمة حضانة هي حق للمحضون، يعني هي مش حق للأم ولا البي، حتى هي حق للمحضون بما يتحقق فيه المصلحة العليا تبعيته يلي بيسموها غبطة المحضون. وين بأي مكان ومع مين أو كيف الكيفية إن يكون هالطفل حاسس بهذا الاطمئنان، إنه ما تتعذبي، الشرع معه. الشرع هاي أول كلمة، إنه الشرع معه، ما فيك لين هون المحاكم وبتعرفي ووضعه وانتبهي وبيأذوكي تهديد مباشر وغير مباشر. أنا اضطريت إني فيلم من عند بيت أهلي لأنه أنا كنت أهدد بنص بيت أهلي وكل العالم تشهد. فبتوصل لمحل إنه يا بدك تحط راسك بالرمل يا بدك توقف تقول لا. حسيت إنه أنا عن جد إذا حدا قرب عندي قدرة إنه يطلع مني مخالب ونياب، يعني
لأنه ما حدا بيعرف شو هني هول الأولاد. آخر شي قلت لهم تعوا بدكم تاخدوا الأولاد بالقوة، جربوا جيبوا درك وتعوا لعندي أنا وأولادي على جثتي، وكتبتها وقلتها وبعنيها ولهاللحظة بعدني بعنيها. والسؤال الأول اللي بيطرح إنه هل أصلاً لما ياخده بعد السنتين هو اللي عم بربيه؟ 99% من الحالات اللي بربي هو أو المساعدة بالبيت أو العمة أو الست. حتى لو أمه وأخته موجودة، إذا أنا موجودة ليش أمه وأخته بدهم يربوه؟ ليش هن بيعوضوه عني يعني؟ في حدا بيعوض عن أمه؟ أنا أمي وبي اتطلقوا، وكنت ضايقة مرارة إنه الولد يكون بعيد عن أمه، إن كان أنا والله خيي، وحاسة بقيمة قديش أنا كنت بحاجة لأمي بهالوقت وأنا محرومة منها أساساً. فهذا الموضوع عامل لي أزمة زيادة. ليه؟ لأنه أنا مش محروقة بس لأني مشتقت له، بس لما أنت بتتذكري قد إيه ابنك بحاجتك وأنت مش قادرة تعملي له شيء، هون المشكلة صارت. يعني هو هلأ إذا البي أخذ الحضانة الأم بينحكم لها 6 ساعات 7 ساعات 8 ساعات 24 ساعة، هيدي إذا كانت إنه نام عندها هيدا شيء منيح. فنحن كمان سؤالنا هون بالمحكمة الجعفرية، أنتم ما سامعين إنه في بالعالم بالحضارة من باب الاجتهاد حدا اسمه أخصائي اجتماعي، حدا اسمه أخصائي نفسي، ليشوفوا وضع الأم البي من باب الأهلية وغيرها، يشوفوا وضع الطفل، هذا كله يعني ما بيمرق عليهم. وبالتالي اليوم المحاكم الجعفرية قادرة أنها توسع هذا الاجتهاد وتعلي هذا سن الحضانة نظراً للتطورات مثل ما قلنا، ولا شو تعلمنا نحن كبشرية عن الأطفال وكيف تطور فهمنا للطفل. لأنه كلنا بنعرف هلأ صرنا عم نفهم علوم المختصة بنمو الأطفال والنمو الذهني والأضرار الذهنية اللي بيسببها فصل الطفل عن والديه. اللي نحن استنتجناه بعد كل هيدا السنين أن المحاكم الجعفرية هي عبارة عن بؤرة فساد عم يتم بقلبها سلخ الأطفال من حضن أماتهم، وعم يتم بقلبها ممارسة أقصى أنواع التحيز والانحياز للرجل على حساب الأم وأطفالها. يعني لدرجة أنه في قاضي شرعي قال بالحرف أنه البي بالشرع عنده حق يوكل حدا مراق طريق ليحضن أولاده. هيدي الطائفة الشيعية عم يشتروا أولادهم من القضاة. عم بيصير في تجارة بالأطفال، عم نقولها هاي تجارة بشر لأنه عم يجبروها، طب ادفعي هالقد تنازلي، الدهبيات بدفع ما بتدفع البيت، هيك بيتحول الموضوع، بيحكوا بكل شيء إلا بالولد. وهي منا مجانية، هي مقابل مادي، يعني بدك تدفع لتفوت الطالب تشوف أولادك وأنت محروم منهم. هيدا الابتزاز موجود بكل محكمة جعفرية لأنه مبسوطين بالسلطة يلي منعطت لهم، والقضاة يلي عم يبتزوا النساء بأطفالهم وبأشياء أخرى. خلص عيب. ماديا بيخسروا بحال غيروا سن الحضانة، بشو بعد بده يبتزوا المرأة؟ يعني هلا الابتزاز بيصير على اساس انه خذ الحضانه اعطينا شيء مقابله، حتقل فرص ابتزازهم للمراه. هيدا الشيء اللي بخليهم انه يطنشوا عن موضوع رفع سن الحضانه. القاضي اللي بفوت بهيك ديل صفقات كرمال ساعة رؤية وكرمال حضانة، هيدا لازم ينحبس. هيدي فتوى سيد السيستاني بالعراق ما عم تطبق، جايين يطبقولنا هي بلبنان. يعني بالعراق القانون الحضانة، القانون الأحوال الشخصية اللي من ضمنه قانون الحضانة هو 10 سنين للصبي والبنت، ومن بعدها في المحكمة بتقرر مع مين بده يضل. يعني هو اللي هو شيء كتير منيح. بينما عنا بلبنان عم يجبرونا أنه نمشي على فتوى رجل دين بقلب بلد وما عم تطبق فتواه. اللي كتير مهم نعرفه أنه هيدا الرأي منه الرأي الوحيد بالفقه، وفي آراء فقهية مختلفة بأعمار مختلفة، وفي آراء فقهية كمان بتقول إنه بما إنه ما في آية قرآنية ملزمة حول الحضانة، في للقاضي مجال كتير كبير للاجتهاد ولا تحديد سن الحضانة بحسب التطورات الاجتماعية وبحسب كل حالة. مصادر التشريع عند الفقهاء الشيعة هي أولاً الكتاب، ثانياً السنة، ثالثاً العقل والإجماع. ما في ولا آية قرآنية تؤكد على أنه سن الحضانة المعتمد بالمحاكم الجعفرية هو السن المشروع. ما في إجماع من إجمال الفقهاء على أقوال شرعية بتأكد على أنه 2 للصبي و7 سنين للبنت هو السن الشرعي اللي يجب اعتماده. المؤثر الفقهي كما يدعون ليس السبب الرئيسي. نحن رح نسألهم شو هي هيدي المؤثرات. السبب ليضلوا عم يتحكموا بالأم. نحن ما بقى نقبل يكون فيها هالقد ازدراء للمرأة اللي بتنزل عم بتطالب بحقها
الأداء يكون معها، طريقة التواصل معها والتعامل معها حتى باللياقات. يعني أقل شيء بتفوت واحدة بيقول شو عندك، طلاق، طلقت، يعني أسلوب سوقي. ما في قاضي أصلا بيحلم أنه هو يوصل لجوا أو يكون قاضي شرعي إذا ما كان معين أو مرضى عليه. يعني المحاكم الجعفرية مسكونة بالتدخل السياسي، مثل بالقضاء العدلي بالقضاء الشرعي كمان في تأثير للسياسة وللمحسوبيات. إشكالية كتير مهمة بالقضاء الشرعي بلبنان أنه بعده مسكر على النساء، علما أنه في قاضيات شرعيات ببلدان مجاورة. وطبعا بعكس القضاء المدني في غياب لنوعا ما تطوير القضاة، يعني ما في مدرسة للدروس القضائية، وخاصة هيدا الشيء فيه خطر لأنه القضاة الشرعيين عند السنة والشيعة منه مطلوب أنه يكون عندهم شهادة بالحقوق. القانون الموحد للأحوال الشخصية هو طبعا حل، بس حل قديش هو قريب وقديش بنقدر أن نحصل عليه. الدولة اللبنانية ملزمة بموجب القرار 60 الآر أنه تقر قانون مدني للأحوال الشخصية، بس هيدا ما بيعني أنه حاليا ما في حاجة لتطوير المحاكم الدينية والعمل على تعزيز استقلاليتها، لأنه هالقضية هي قضية أمهات ناطرين أولادهم بكل بساطة.